من اخرجوا سينما في تاريخ السينما في العالم. سريعا كده، ستانلي كوبريك، مارتن سكورسيزي، الاثنين امريكان. كوبريك من اصل بولندي، سكورسيزي من اصل ايطالي، بس هم الاثنين يعني في السينما الامريكيه. بي اندرسون اصلا سويدي بس كمان في السينما الامريكيه موجود. فيدريكو فيليني من اهم واعظم، او لم يكن الاعظم على الاطلاق في تاريخ السينما الايطاليه. فيدريكو فيليني انا سمعت عنه. اندري تاركوفسكي، يعني بيتخطى فكره الاستاذيه لفكره انه من اللي اعانوا تعريف فكره السينما، ومخرج روسي مهم جدا. جان لوك جودار من اهم ممثلين ما يسمى مدرسه الموجه الجديده في السينما الفرنسيه، ومن اهم كمان المخرجين في تاريخ السينما في العالم. اكتب لكم كده جنسيات تاني. سوري؟ لا، جاد فاذر يعني انا كنت بدي دول كامثله، ممكن اضيف ده يعني اشكرك ان انت فكرتيني بمخرج تاني مهم جدا اللي هو مخرج افلام جاد فاذر، وهو مخرج اسمه فرانسيس فورد كوبولا، وهو كمان امريكي من اصل ايطالي. فيليني ما عملش اي فيلم في امريكا، يعني ما اخرجش اي فيلم في هوليوود على الاطلاق، كل افلامه كانت في ايطاليا. الفيلم اللي بحاول افرجكم عليه ده جزء منه، يعني لو ربنا كرمنا ان شاء الله، هو جزء من فيلم ستانلي كوبريك. ليه كنت بقول ان انا حاسس ان انا محظوظ يعني انتوا ان انا دارس هذه المجموعه؟ لانه اغلبكم حتى لما كنت بعضكم قالها بشكل مباشر بعدها قالها بشكل غير مباشر، انه في النهايه السينما لو حبينا ندور على ابسط تعريف ممكن لصناعه السينما او صناعه الافلام، هي مجموعه من الصور المتحركه، وخليني احط يعني بين قوسين جنب كلمه المتحركه بشكل وهمي، وضع تلك الصور بعضها جنب بعض بيحكي قصه ما ايا كانت ايه القصه. انا عشان كده قلت بين قوسين عشان ارجع اشرح ليه وهميه. في النهايه الصور او اللقطات، يمكن دي حاجه كمان لما تدرسوا التصوير يعني هتدرسوها بشكل اكثر تفصيلا، بس في النهايه احنا عندنا ما يسمى الفريم او الكادر او الاطار الصوره. في السينما عندنا حاجه اسمها معدل اللقطات او معدل الفريمات او معدل الاطارات في الثانيه الواحده بيكون عفوا ممكن. طب ده كتب صح كله؟ تمام. كل صفحه بلون وحاجات. عندنا ما يسمى فريم ريت. انا اسف انا مضطر اكتب بالانجليزي، بس في حاجات مصطلحات يفضل كمان ان احنا نبقى عارفينها بالانجليزي على قد ما نقدر، لان حتى في بعض المصطلحات منها ملهاش كمان تعريف. يعني كل ما هيكون في حاجه ليها تعريف او ليها معادل بالعربي هقولها بالعربي، بس في حاجات للاسف ملهاش. فالفريم ريت او يعني لو حبيت اترجمه حرفيا هتبقى معدل الصور في السينما بيكون 24 فريم في السكند او 24 فريم في الثانيه. يعني ايه 24 فريم في الثانيه؟ يعني كلنا يعني او في بعضنا يمكن ما اعرفش يعني معدل السن تقريبا قد ايه، بس يعني قريب في السن مني كبير شويه هيبقى فاكر الكاميرا الفوتوغرافيا بتاعت زمان اللي ما كانتش ديجيتال واللي كان بيركب لها الفيلم الخام السيلولويد. اكيد يعني اللي عدى بالتجربه دي هيكون عنده تجربه ان هو بعد ما الفيلم بيتحمض بيبقى الفيلم موجود، فيحب يفرده ويحطه على النور ويشوف الصور اللي محطوطه فيه. كل صوره
من دي هي في الحقيقه فريم. واللي بيحصل ان كاميرا السينما لما بتشتغل الفيلم اللي محطوط جواه، الخام اللي محطوط جواه بيدور. مفهوم الفوتوغرافيا او مفهوم تصويره عباره عن ايه؟ بنسميها الاوبتيكال برينتنج او الطبع الضوئي، بمعنى انه في فتحه العدسه موجوده في الكاميرا قدام، لما العدسه تبقى مفتوح بيدخل النور للكاميرا مش بيدخل الكاميرا، بيدخل من العدسه، من فتحه العدسه للخام اللي موجود جوه الكاميرا، فبيعمل طباعه للصوره اللي شايفاها الكاميرا على هذا الخام. مفهوم النقطه دي؟ البرنس اللي قاعد على الطرف هناك ارجوك ركز معايا. طيب لان احنا الموضوع يعني الوقت قليل جدا ومكثف، فعايزين نحاوله جوه عشان هو اصلا يعني اشتكوا منه كل الناس. لا هو الراجل من غير ما نقله جوه هيقعد ويلتزم من غير اي حاجه. فنفس المفهوم، بس في الكاميرا الفوتوغرافيا انت بتلتقط جسم ثابت في لحظه معينه، لان الفيلم المحطوط جوه الكاميرا ثابت ما بيتحركش، بيقلب بس. حتى لو تفتكروا برضه الكاميرات دي بعد ما بنلقط كل صوره نروح قلبين على الصوره، يروح جاي على جزء بعدها تطبع عليه. اللي بيحصل في التصوير السينمائي هو انه في مكنه في الكاميرا بتخلي الفيلم اللي جوه الكاميرا بيلف. فايه اللي بيحصل؟ انه بيلتقط الصور ورا بعضها بشكل مستمر. مفهومه ولا فيها ضغطه؟ هو تعريف الفيديو يعني. لا انا مش بتكلم في تعريف الفيديو، موضوع تاني هيجي له كمان شويه. انا بتكلم في الفكره العامه لفكره تصوير الفيلم او فكره الفيلم السينمائي. لا دي خاصه جدا بالفيلم السينمائي، لان الفيديو ما بنركبش فيه اصلا خام. الفيديو ده ديجيتال، ده موضوع تاني هجيبه دلوقتي. بس اصل الموضوع هو السينما. فبالتالي قلنا ان في مكنه في الكاميرا، المكنه دي بتخلي الفيلم المحطوط جوه الكاميرا بيلف. فطول ما هو بيلف والكاميرا عدستها مفتوحه، ايه اللي بيحصل؟ فريمات بتتصور ورا بعض. فلما اجي اعرض والف الكاميرا دي، الف الخام اللي انا صورت عليه على مكنه العرض او البروجيكتور بنفس السرعه اللي هو اتصور بيها، اللي هو 24 فريم في الثانيه. فايه اللي بيحصل؟ ان مجموعه من الكادرات في الحقيقه اللي هي في الاساس ثابته وضعها جنب بعض بسرعه معينه بيجعلها تعطي ايهام الحركه. عشان كده قلت واحد. انا كان في زمان الكاميرات القديمه قوي كان في حد بيقعد يلف كده زي بالظبط. يعني ايا كان التكنيك اللي بتدور بيه، المهم ان الفكره انه في النهايه الخام بيتحرك جوه الكاميرا. وصلت الفكره دي؟ فاذا في النهايه هو في الحقيقه في ايهام بالحركه وليست حركه حقيقيه. وعشان كده الامريكان لما بييجوا يتكلموا عن السينما او الافلام ليهم مصطلح اقرب للمصطلح ده، اقرب للمفهوم ده، بيسموها فليكس، FLICKS، او المصطلح الاخر الاكثر شيوعا في امريكا كمان ما يسمى موفيز. وهنا دي اقرب للفكره. ليه اسمها موفيز؟ جايه من كلمه موف، يتحرك، فنتيجه حركه الفريمات الثابته ورا بعضها فتعطي الايحاء او الايهام بالحركه، فتدينا في الاخر الفيلم. رجاء اي حد مش فاهم اي حاجه، ما عنديش ازمه على الاطلاق باي درجه من الدرجات ان حد يوقفني ويسالني، حتى لو سؤال هيتسال المره الثالثه والرابعه والعاشره ما عنديش اي مشكله. ارجوكم ما حدش يتكسف عشان بس نستفيد باكبر درجه ممكنه. اذا ده ياخدنا لفكره انه في النهايه الفيلم هو عباره عن صور متحركه تحكي حدوته او تحكي قصه. وعشان كده في اصل الاختراع لما اللوميير براذرز، الاخوان اللوميير في فرنسا اخترعوا او اول من صنعوا فيلم، وكان اول فيلم في تاريخ السينما هو الفيلم الشهير اسمه
محطة القطار أو ذا ترين ستيشن. ده كان أول عرض لفيلم سينمائي في تاريخ البشرية، وحصل فيها الحادثة يعني الكوميدية جدا اللي معروفة عند بعض المهتمين بالسينما، وهي إنه في لقطة في الفيلم بتعبر عنه، بيبقى الكاميرا مواجهة للقطر في لحظة وصوله للمحطة. فاللي حصل إنه الناس كلهم اللي قاعدين بيتفرجوا على العرض خافوا وحسوا إن القطر إن في قطر فعلا داخل عليهم، فطلعوا جري من قاعة العرض. واستمرت السينما صامتة بدون صوت لغاية سنة 1938 تاريخ عرض أول فيلم فيه صوت. بس كانت احسن الافلام الصوت. يعني هنيجي دلوقتي للموضوع. لغاية سنة 38 عمل فيلم أمريكي اسمه، يبقى هنا طبعا احنا قلنا إن أول عرض كان فين؟ أنا ليه يعني عمالين نقول المعلومات دي معناها مش حاجات تكنيكال؟ لأنه جزء آخر مهم بعد فكرة إن أنت يبقى عندك وجهة نظر، هي فكرة الثقافة، ومش بس الثقافة العامة لكن كمان الثقافة السينمائية. جزء مكون زي ما هي جزء مهم، يعني المفروض كلنا نتفق على ذلك إنها جزء مهم من تكوين أي بني آدم في المطلق، فهي كمان بدرجة أكثر إلحاحا المفروض تكون جزء أساسي من تكوين أي شخص بيصنع أفلام. وده الفرق بين، يعني أنا آسف في الجملة اللي أنا هقولها دي، بين مخرج بجد وسباك. وما أكثر المخرجين السباكين، بدون خوض بقى في أسماء عشان ما يصحش. سنة 38 أول فيلم ناطق في تاريخ السينما في العالم، فيلم أمريكي اسمه ذا جاز سينجر أو مغني الجاز. والراجل الطيب بقى عمنا اللي يعني من اهم رواد السينما في العالم، الاخ تشارلي شابلن، من كتر سخطه على هذه الفكره ولانه كان عنده وجهه نظر، هي ان السينما، بس يعني كانت وجهه نظر شويه متطرفه في الموضوع، انه كان شايف انه السينما هي صوره وصوره فقط، واي دخول لعمل اخر عليها هو عامل دخيل مش من اصل الشغلانه. فاستمر تشارلي شابلن بعد سنه 38 في صناعة الأفلام صامتة بدون صوت وبدون حوارات. وفي الآخر عمل فيلم واحد بصوت، ويعني كانت تجربة بالنسبة له سيئة جدا، وجاله اكتئاب رهيب من لما سمع صوته على شاشة السينما. يعني ممكن لو قدرت، لو كان عندنا وقت، عندي فيلم اللي عمله ده هو كبير فيه صوت، هحاول أجيبه. هو الورق خلص. هو إيه في أمل في الاختراع ولا إيه اللي بيحصل؟ يعني مفيش امل خالص. لا بنحاول كده. ما ينفعش ينفع ليه؟ انا اساسا ما يبانش. ايوه خليها هنا عشان برضه ايه مفيش حد في الحكايتين اتظلم. لا هي فيها قريت من الشاشه دي. طب احنا دي قدامنا قد ايه الموضوع ده يا حاج؟ 5 دقايق كده تشوف. ماشي. يا رب. طيب ومن هنا وان كان دي عشان بس اكون برضه امين معاكم دي وجهه نظر شخصيه شويتين، انا متفق جدا مع فكره انه كلما الفيلم او ايا كان، يعني مش بالضروره يكون فيلم، يعني سواء فيلم روائي، فيلم تسجيلي، اعلان، حمله، ايا كانت، كل ما الصوره قدرت تتكلم بدون حاجه ان انا اقحم عليها كلام او صوت، كل ما انا قريب من النجاح. اتفضل. في اتجاهات كتير قوي بالذات الافلام القصيره دلوقتي للموضوع دوت، انه الصوره بتعبر اكتر من الصوت، وبيبقى في افلام كلها قايمه على الصوره بس. يعني هي دي طبعا بتبقى
فيها جزء اذواق عشان برضه نكون امناء في الموضوع. لكن انا وجهه نظري الشخصيه انه زي ما عندنا اشكال مختلفه من الفن، في اذاعه، في مسرح، في تلفزيون، في سينما، فالحقيقه انه السينما تحديدا من وجهه نظري هي لغه صوره، لان زي ما انا حكيت لكم في تاريخ تطور الموضوع الاصل هو الصوره مش الصوت. الناس نتيجه تاثرها بدرجه ما بالاذاعه وبثقافه المسرح، لانه في النهايه كمان بدايات تطور السينما لما هشرحها دلوقتي اكتر تفصيلا هي متاثره بشكل كبير بفكره المسرح باي شكل. ده تحديدا باين لما بقول لك لما بقول لكم هنيجي نتفرج على الافلام الصامته، وعلى سبيل المثال لان هي الاكثر متاحه هي افلام مثلا تشارلي شابلن وكل الافلام اللي اتعملت في بدايات السينما، هتلاقي دايما في فكره المشهد المتكون من لقطه واحده. بس عشان نشرح ده اكتر خلوني اقول لكم انه المفهوم العام اللي هنتكلم فيه هو ما يسمى كلنا درسنا في المدرسة ممكن أكيد كلنا يعني أكيد درسنا في المدرسة إما يعني النحو في العربي، الجرامر في الإنجليزي، الجرامير لما يعني لو حد فينا خد في ثانوي فرنساوي أيا كان، يعني أي لغة دايما اللغة ليها قواعد لغوية خاصة بيها، ونفس الوضع في صناعة الأفلام. في النهاية هي لها لغتها الخاصة بيها، وبالتالي لها القواعد اللغوية الخاصة بيها.